Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui nous allons retrouver pour une nouvelle vidéo. هذه المرة أعزائي التلاميذ راح نكملوا مع سلسلة دروس السنة الرابعة متوسط. Alors la leçon تاع اليوم راح يكون صفحة 16 وصفحة 17. Alors nous étudions la proposition subordonnée relative. واش هي la proposition subordonnée relative؟ هي الجملة التابعة النسبية. Alors إذا راكم جدد في هذه القناة ما تنساش تابوني، تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد. حاجه تانية التلاميذ اللي راهم يعني قدم في قناتي راح نقرا لكم كما العاده وتعرفوا طريقتي، يعني نقرا باللغه العربيه والفرنسيه. دونك j'observe et j'analyse. Histoire de l'Afrique. كافسا. donc je vais essayer de lire en français et traduire en arabe. Histoire de l'Afrique يعني تاريخ افريقيا. كافسا est connue pour être une ville riche et belle. Alors هذه كفسة، bon كاين الناس اللي يقولوا لها كفسة وكاين اللي يقولوا لها قفسة. donc est connue يعني معروفة pour être une ville riche يعني هي مدينة كيفاش riche غنية et belle جميلة. Sa rivière يعني نهرها est d'une beauté remarquable يعني نهرها جماله remarquable يعني واضح ولافت للانتباه. et son eau يعني وماؤه est meilleur والأفضل que celle de la ville de Castilla يعني ماؤه أفضل من مدينة كاستيليا. Les bazars de كفسة يعني أسواق كفسة sont bien formés يعني هي أسواق مصنوعة جيدا et très fréquentée ومعروفة جدا. et les fabriques quant à elles يعني والمنتجات اللي تعطيهم منها هذه المدينة أو أسواق المدينة sont dans un état prospère يعني في حالة جيدة. On voit autour la ville يعني نلاحظ حول المدينة de nombreuses plantations العديد من les plantations. واش هي les plantations؟ alors العديد من المزارع de palmiers مزارع مثلا النخيل. هاد مزارع النخيل qui produisent التي تصنع divers تنوع أنواع divers مختلف espèces أنواع de date de qualité supérieure يعني تصنع لنا مختلف أنواع التمور ذات الجودة العالية. دي جاردان كذلك نلاحظ جاردان يعني حدائق، دي فيرجي البساتين، اي دي شاتو. الشاتو معناتها القصور بيان انتورنو يعني مصنوعة جيدا، امبليسين تزين المدينة. on y cultive avec succès du henné. alors هذه المدينة مشهورة بزراعة ماذا؟ الحناء. du coton القطن et du cumin الكمون. D'après Ibn Khaldoun, Histoire de l'Afrique, traduit par Anoël Desvergers, édition de 1841. هذا فيما يخص النص. أعزائي التلاميذ ننتقل مباشرة إلى Alors, question numéro 1. Je complète le tableau suivant. يعني راح نكمل التابلو أو الجدول الآتي. لو تام اللي هو واش هو الموضوع اللي نهضروا عليه، إي لا تيز هنا في هذا الموضوع راهم عاطينها لنا. لا تيز أعيد وأكرر، لا تيز يعني هي وجهة كاتب النظر أو وجهة النظر للكاتب اللي راه يدافع عليها في النص. دونك وجهة النظر بيان دو في تاع الكاتب هي كافسا بيل إي ريش. كافسا بيل إي ريش. أما فيما يخص لو تام فهو كافسا. لو تام دائما تعطوه لي بكلمة واحدة يعني الموضوع كما مثلا لا ناتور، الطبيعة، الرياضة، السباحة إلى آخره من المواضيع. لكن في هذه الحالة احنا رانا نهضروا على مدينة كافسا. Question numéro 2. Je relève les adjectifs qualificatifs contenus dans le texte. À quoi servent-ils؟ يعني السؤال رقم 2 أستخرج من النص الصفات يعني الموجودة في النص و à quoi servent-ils وعلى واش تدل. alors الصفات اللي رانا راح نوجدوها في النص إذا تابعتوا معايا النص، أول صفة راح نلقوا كلمة riche, belle, remarquable, meilleure, prospère, nombreuse, diverse et supérieure. أكيد أعزائي التلاميذ الإجابات راح نخليكم مكتوبة في السبورة أو في الطابلو. الجزء الثاني من السؤال يقول أكوا سيرفتيل يعني هاد لي زادجكتيف واش وعلى واش تدل. ألوغ سي زادجكتيف هاد الصفات تدل على أو بيان تميز مدينة كافسا. ألوغ سي زادجكتيف سيرف à caractériser la ville de Kafsa. Question numéro 3. Quel est le rôle de la proposition soulignée dans le texte؟ إذا راكم تلاحظوا في النص la proposition soulignée واللي غير مكتوبة en gras يعني راهم محمقين عليها في النص qui produisent diverses espèces de date de qualité supérieure. alors واش هو لو رول تاعها؟ إذا هي مثل إذا راكم تتذكروا دروس يعني الماضية قلنا بلي أنه كيما l'adjectif كيما لو كومبليمون دو نون تانيت هاد لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف هي من بين الجمل ولا اللي تونغيشي يعني تثري على الاسم يعني تعطيه معنى أكثر وكذلك توضح
تعطيه معنى اكثر وتوضحه اكثر. الوغ هذه اللي رانا مسطرين عليها هي سي ان بروبوزيسيون سوبورديني ريلاتيف كي برودويز، يعني توضح الاسم، والاسم اللي راهي متوضحه في هذه الجمله هو دو بالمي، توضح اشجار النخيل. دونك كي برودويز ديفيرس اسبيس دو دات دو كاليتي سوبيريور، التي تنتج مختلف انواع التمور ذات جوده عاليه. واش هي؟ اكيد هي دو بالمي يعني اشجار النخيل. دونك اذا نرجعوا للسؤال رقم 4، باغ كيل مو ايتيل انترودويت. الوغ قبل ما نروحوا السؤال رقم 4، السؤال رقم 3، اذا هذه الجمله اللي انا مسطرين عليها هي سي اون بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. علاش قلنا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف؟ هي تابعه للاكسبانسيون دو نون، يعني لتوسعه الاسم اللي قبلها، توضيحه اكثر، والاسم اللي قبلها هو دو بالمي، ودائما يسمى بالانتيسيدون، نسموه الانتيسيدون. الوغ أما السؤال رقم 4، par quel mot est-elle introduite؟ alors elle est introduite par le pronom relatif qui، يعني هذه الجملة اللي أنا مسطرين عليها باش راهي تبدا. إذا في هذه الحالة رانا نشوفوا راهي تبدا بكي، وبكي سي ان pronom relatif. دونك هذا فيما يخص الأسئلة. نمروا للخلاصة. alors je retiens اليوم اعزائي التلاميذ في هذا الفيديو راح نوضح لكم اكثر واش هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. الوغ لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف هي اون اكسبانسيون دان نون، يعني هي توسعه للاسم، وكذلك هي سي اون اكسبانسيون دان جروب نومينال، هي توسعه لمجموعه اسميه. الوغ في المثال اللي شفناه اعزائي التلاميذ في الكتاب واش قالت لك لو بالميي produisent des divers espèces de dattes de qualité supérieure. واش معناتها؟ انه النخيل هذه الموجوده في مدينه كفصه يعني تنتج الانواع مختلفه من التمور ذات جوده عاليه. داكوغ؟ اذا واش رانا نلاحظوا؟ رانا نلاحظوا انه هذه الجمله جاءت لتوضيح الكلمه اللي قبلها، والكلمه اللي قبلها هي كلمه بالميي يعني النخيل. دونك هذا فيما يخص الكلمه وفيما يخص لي بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. الحاجه اللي لازم تفهموها اعزائي التلاميذ كذلك انه كيما لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف يعني الصفات، وكيما لو كومبليمون دو نون مكمل الاسم، كذلك لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف واللي هي الجمله التابعه النسبيه كذلك هي جاءت لي إطراء الكلمة وتوضيح أكثر للكلمة نتاعنا. المثال اللي خديناه من الكتاب هو كلمة بالمي. الوغ نزيدو نكملو في الملاحظات اللي ديناهم على هذا الدرس. قلنا توجور لو برونون ريلاتيف يجي توجور بلاسي ابري لونتيسيدون، دائما لو برونون ريلاتيف يجي ابري لونتيسيدون. ونعطيكم هذا المثال اللي ديناه من الكتاب. plantation de palmiers qui produisent diverses espèces de dattes de qualité supérieure. اذا اللي راني كاتباتها باللون الاحمر اعزائي التلاميذ هذاك هو سموه لان برونون ريلاتيف، ان برونون ريلاتيف راه واضح، ان برونون ريلاتيف. اما الكلمه اللي تجي قبله فنسموها انتيسيدون، وهذه هي الكلمه اللي رانا نحوسوا نوضحوها اكثر ونحوسوا يعني نعطوها معنى اخر يعني بفضل هذه الجمله واللي هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. اذا اما لي برونون ريلاتيف الاخرين اللي غادي نستخدموهم راهي عندنا كي، عندنا كو، كوا، دون، او، لوكيل، دوكيل اي اوكيل. مي لي برونون ريلاتيف اللي متعودين عليهم راح نشوفوهم اكثر في التمارين كي، كو، كوا، دون اي او. والان اعزائي التلاميذ مع التمرين رقم 1 او l'exercice numéro 1. Alors, je recopie les phrases suivantes en soulignant les propositions subordonnées relatives et en encadrant l'antécédent. يعني راح نأطروا على l'antécédent et وراح نسطروا على البروبوزيسيون subordonnée relative. تبعوا معايا أعزائي التلاميذ، راح نقرأ لكم الإجابة ونعطيكم الإجابة لكن عذرا على الإجابة اللي راهي مكتوبة في الكتاب. Alors, راح نقرأ لكم الجملة الأولى. ياسمين qui semblait soucieuse commença timidement l'escalade du mont شريعة. يعني ياسمين اللي بدأت قلقة من يعني كانت بدات عليها بوادر القلق، بدات تيميدمون يعني بخجل ليسكالاد دو مون يعني تسلق الجبال تاع شريعه. الوغ هنا قلنا حنايا كيفاش نعرفوا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، قلنا باسكو راهي باديه بالبرونون ريلاتيف كي. حنا قلنا من كي وروح هذه كامله بروبوزيسيون ريلاتيف سوبوردوني بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، لكن حذاري اعزائي التلاميذ ماشي كامل الجمله هي بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. تبعوا معايا. اذا لونتيسيدون هنا في هذه الحاله هو راه واضح، هو ياسمين، هو لونتيسيدون. اما فيما يخص بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف فهو راح تبدا كلمه من كي
سومبلي حتى سوسيوز. هنا نتوقفوا. هنا علاش نتوقفنا من كي سومبلي سوسيوز؟ لانه موراها راه كاين فعل، وكي نسيبوا موراها فعل يعني نتوقفوا. داكوغ. الوغ فيما يخص الاولى، الجمله الاولى بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف هو كي سومبلي سوسيوز. اما فيما يخص لونتيسيدون فهو ياسمين. B. Je lui faisais l'éloge de cette belle île de sardines que mon père adorait. يعني أريت أبي جزيرة ساردين التي أبي أحبها. دونك هنايا راح نشوفوا عاد وين نصيبوا كو، يعني هنايا سان برونون غولاتيف، يعني راح يكون كاين لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف. اذا تشاهدوا معايا هنا كو مون بير ادوري، يعني التي ابي احبها، هذه كامله سي تاع بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف وراني مأطره عليها. اما الكلمه التي قبلها فهي إيل دو ساردين، يعني جزيره ساردينيا. اسكو سي كلير؟ سي Mes parents faisaient découvrir à leurs petits-enfants la corniche de Gigel dont ils étaient fiers. يعني أبي faisait découvrir، يعني يريد أن يكشف أو يستكشف أو يري لأبنائه leurs petits-enfants la corniche de Gigel، corniche تاع جيجل dont ils étaient fiers، اللي هو فخور به، اللي هما فخورين به. دونك هنا واش راح نشوفوا؟ رانا نشوفوا لو برونون ريلاتيف دون. الوغ دون il était fier هذه كامله نقولوا لها لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. اما لونتيسيدون فهو لا كورنيش دو جيجل. دي لي رار بريفيليجي، يعني الذين قاموا بزياره لي غروت، يعني فيزيتي كوا لي غروت يعني كهوف تاع تاسيلي، ايتي ايمرفيي، كانت رائعه. دونك هنا لا بروبوزيسيون سوبوردوني او لونتيسيدون اللي هو بون ديجا لا برونون ريلاتيف راح نشوفوا فيه كي. اذا من كي يروح هذه كامله سي بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، لكن حذاري كيما قلت لكم اعزائي التلاميذ كي نتوقفوا كي نلقاو فعل، يعني كي اون ايتي فيزيتي لي غروت دو تاسيلي هنا تحبس. علاش؟ لانه موراها راه كاين فعل. دونك كي اون فيزيتي لي غروت دو تاسيلي هذا سي بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف ونحبسوا عن تاسيلي. اما فيما يخص لي غار بريفيليجي فهنا سا سي لونتيسيدون. L'agence de voyage يعني محطة السفر أكل لي توريست، يعني التي من خلالها السياح سون أدريسي الذين وجهوا اي سيليبر، هي مشهورة. دونك حنا عندنا البرونون ريلاتيف اللي قلنا عليه هو أكل، قلنا من أكل وروح هذه كاملة سي بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، لكن قلنا حذاري، قلنا حذاري كي نلقاو فعل رايحين نوقفوا. إذا هنا كما راكم تشوفوا أكل لي توريست سون أدريسي حبسنا حتى لهنا. علاش؟ لأنه موراها راه كاين اي، و اي سي لوكسيليير اتر، سي ان فيرب. اما فيما يخص لونتيسيدون فهو لاجونس دو فواياج كما رانا نلاحظوا فيها. هذا فيما يخص التمرين الاول. نمروا للتمرين. Alors l'exercice numéro 2. Je recopie les phrases suivantes et les complétons avec les pronoms relatifs qui conviennent. يعني راح نكتب هذه الجمل ونكمل الفراغات بالبرونون relatif الملائم. دونك راح نقرا لكم الجمله نيميرو 1. Durant notre séjour، يعني في خلال بسكرة، يعني من خلال اقامتنا في بسكرة، la chaleur nous avons affronté était suffocante، يعني الحرارة كانت عالية جدا. alors أعزائي التلاميذ واش هو رأيكم أنه فيما يخص البرونون ريلاتيف؟ سي فري رايحين نديرو البرونون ريلاتيف كو، لكن لماذا؟ إذا تلاحظوا أعزائي التلاميذ الجملة تاعنا عندنا لا شالور اللي هي لو سوجي، nous avons affronté ça c'est le verbe. دونك هنا وين نستخدمو كو؟ نستخدمو كو إذا كانت الجملة تاعنا ما فيهاش لو سي او دي، يعني ما فيهاش لو كومبليمون دوبجي ديريكت. alors وين نستخدمو كو؟ نستخدمو كيما تكون عندنا نقص او ما يكونش عندنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت. بما خص بي لو نوفيل اوتيل، يعني الفندق الجديد اوفريغا بيانتو سي بورت، راح يفتح ابوابه قريبا. سو سيتورا يعني يقع ا بروكسيميتي بالقرب دو لايروبور دو لالجي، دالجي باردون، يقع بالقرب من مطار الجزائر. اذا هنا واش راكم تلاحظوا اعزائي التلاميذ؟ راكم تشوفوا راني كاتبه كي يعني كي الفعل تاعك يحتاج الى فاعل. حنا راه عندنا اوفريغا هو الفعل، اذا راح نحتاج الى الفاعل، والفاعل اذا كانت الجمله تاعك ما فيهاش فاعل الوغ في هذه الحاله راح نعوضوا الفاعل بكي. الوغ واش تبقى الجمله تاعنا نقول لو نوفيل اوتيل كي. Donc, qui ouvrira bientôt ses portes se situera à proximité de l'aéroport d'Alger. C'est les vieilles photos de voyage j'ai entre les mains sont un trésor pour mes parents. يعني الصور القديمة تاع السفر التي بين يدي هي عبارة عن كنز pour mes parents، هي عبارة عن كنز لوالدي. دونك هنا كما قلنا انه بما انه عندي الفعل اذا نحتاج والفاعل دونك لي فيي فوتو سي لو سوجي، جي انتر بان جي دونك سا سي لو فيرب. الوغ فيما خص عندنا لو كومبليمون دوجي ديريكت ما عندناش، اذا نعاودو في مكانه كو.
Les touristes visitent des bâtisses يعني السياح يزورون مناطق أو مباني certains datant يعني من بعدها ترجع إلى القرن السادس عشر. هنا كي راكم تشاهدوا راحوا معايا دو 16e سيكل، وكي تلقاو دو معناتها دو وكلمه معناتها سي لو كومبليمون دو نون، والنهار دائما كي يكون عندكم ان كومبليمون دو نون برونون ريلاتيف اللي نستخدموه هو دون. داكوغ. الجمله الاخيره لي مونتاgne سون اورغانيزي يعني الجبال sont organisés يعني حضرت des randonnées يعني المشي على الجبال sur plan méditerranéen. alors هنا بما انه رانا نتحدثوا على مكان معين وهو الجبال، اذا هنا لو برونون ريلاتيف اللي نديروه هو او. هذا فيما يخص التمرين الثاني. نروح مباشره الى التمرين رقم. والان اعزائي التلاميذ مع ليكزارسيس نيميرو 3. اذا ليكزارسيس نيميرو 3 واش يقول؟ جيفيت لا ريبيتيسيون اون يوتيليزون لو برونون ريلاتيف كي كونفيان، يعني باش نبعدوا على التكرار واش لو برونون ريلاتيف اللي رايحين نديروه. راح نقرا الجمله نيميرو 1. لي ريسبونسابل دو توريزم يعني المسؤولين على السياحه اورغانيزو ينظمون ان كونغري اللي هو مؤتمر. هذا المؤتمر سو كونغري اي امبورطون بور لو ديفلوبمون دو لا ريجيون، يعني مهم من اجل تطور هذه المنطقه. اذا الكلمه اللي راهي متكرره بزاف في هذه الجمله هي لو كونغري. واش هو لو كونغري اللي هو المؤتمر؟ باش نبعدوا على هذه الجمله واش هو البرونون اللي نستعملوه؟ اذا راكم تلاحظوا اذا هنا كلمه كونغري راهي جايه في مكان لو سوجي. اذا لو برونون ريلاتيف اللي راح نستخدموه هو كي. alors les responsables du tourisme organisent d'un congrès qui est important pour le développement de la région. اكيد راح نخلي لكم الاجابات مكتوبه. ب سيرايدي appelé aussi Airborne. donc c'est une plage. هذه هي عباره عن شاطئ. هذا الشاطئ est considéré يعتبر مثل l'une des plus grandes plages au monde، مثل يعني لي بلاج العالميه. دونك هنا باش نبعدوا على التكرار اللي هو كلمه بلاج راح نستخدموا لو برونون ريلاتيف كي. علاش؟ هنا كما راكم تلاحظوا سيت بلاج راهي في محل لو سوجي. الوغ كيفاش راح نقراو الجمله؟ الوغ سيرايدي appelé aussi Airborne est une plage qui est considérée comme l'une des plus grandes plages au monde. c'est le désert algérien. Sahara Aljazair est connu pour ses beautés ou bien ses beaux paysages. L'étendue de ce désert est vaste. يعني هذا الصحراء الجزائر واسعة. دونك الكلمة اللي متكررة في هذا النص هو لو ديزير. كيفاش راح تكون؟ لو ديزير. إذا هنا فاشو l'étendue du désert. هذه الكلمة المتكررة. علاش قلنا نستخدمو دون؟ وين قلنا نستخدمو دون؟ نستخدمو دون قلنا كي يكون عندنا ان كومبليمون دو نون دو سو ديزير. الوغ ولا ان كومبليمون دوبجي ديريكت. indirect indirect. alors الجمله راح تكون كالاتي: le désert algérien est connu pour ses beaux paysages dont l'étendue est vaste. الجمله اللي بعدها: la Casbah d'Alger est inscrite au patrimoine culturel mondial. la Casbah d'Alger est très visitée. alors هنا بما انه لا كازبا دالجي دونك هنا راح نعاودوها بكي. علاش؟ لانه راهي في محل لو سوجي. راح نقراو الجمله الاتيه: لا كازبا دالجي est inscrite au patrimoine culturel mondial qui est très visité. داكوغ. اما الكلمه الاخيره لو دي كاسكاد دو تامبا يعني شلالات او ماء شلالات تامدا هو ماء صافي وواضح. لي فواياجور ابريسي سيتو. اذا الكلمه المتكرره هي كلمه لو. اذا هنا راح نعوضوها بكو لانها جاءت في محل كومبليمون دوبجي ديريكت. راح نقرا لكم الجمله: لو دي كاسكاد دو تامدا اكلير اي لامبيد كو لي فواياجور ابريسي. هذا فيما يخص اعزائي التلاميذ تمارين لليوم. جيسبر كو سا فو بلي. نتلاقاو المره القادمه في فيديو اخر. Ciao à la prochaine vidéo. ما تنسوش إلا راكم جديد في القناة abonnez activez la cloche pour recevoir toutes mes vidéos.